اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد
صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة.
يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن تقضى حاجتي.